ليه ازرع بره مصر مش في مصر؟ هل في حاجه بره مصر مش موجوده في مصر؟ في النهايه زي ما وضحنا قبل كده، عمليه زراعه الشعر هي عمليه بنسميها فن زراعه الشعر. الفنيات دي بتعتمد على جودة الفنان مش الأدوات، وإن كانت الأدوات طبعا بتساعد، لكن لو احنا بنتكلم عن الأدوات، هل الأدوات اللي موجودة بره مصر مش موجودة في مصر؟ أكيد موجودة ويمكن أحسن كمان. تاني حاجة، هل فرق السعر اللي أنت هتدفعه بره مصر يستحق إنك تسافر بره مصر، ولا في مصر ممكن تاخد جودة أحسن بنتيجة طبيعية جدا ممكن بتكلفة أقل شوية؟ الإجابة طبعا أكيد في مصر أفضل، لأن هنا فرق سعر كبير بجودة أفضل بكتير. تالت حاجة، في مصر أنت هتقدر تتواصل مع الدكتور بتاعك بلغتك الأم، أو حتى لو انت مش من مصر بلغه عربيه تقدر تتواصل بيها معاه، تفهمه ويفهمك، تقول له اللي انت عاوزه وهو يقدر يقول لك ممكن ولا مش ممكن. واهم حاجه طبعا الراحه النفسيه، زائد ان انت هنا في مصر هتقدر تتابع مع الدكتور بتاعك في اي وقت على مدار فتره طويله، مش هتحتاج يعني تروح تركب طياره. وطبعا حتى لو انت زرعت في مصر وسافرت، احنا بنوفر لك القدره ان احنا نتابع معاك اونلاين، بس احنا بنتكلم ايه المميزات اللي انت ممكن تلاقيها لو انت في مصر وعاوز تزرع في مصر. في النهايه عمليه زراعه الشعر اللي بتتم في امريكا هي اللي بتتم في كل مكان في العالم، حتى في تركيا اللي الناس بتعتبرها ام زراعه الشعر، وهي في الحقيقه مش كده. علشان كده احنا هنستناكم في مركزكم DHC علشان تاخدوا النتائج اللي انتوا بتشوفوها في كل مكان في العالم على اراضيكم المصريه. ولو عندكم اي استفسار ممكن تشرفونا في المركز او تبعتوا لنا على رسائل الصفحه.